السلام عليكم. رانا في النهاية تاع جونفي، جامبر، الأمطار، الفيضانات، الدنيا مقلبة، الناس غارقة في الماء، والشلف عندها أكثر من 10 أيام ما عندهاش الماء. الشلف عندها أكثر من 10 أيام ما عندهاش الماء. السلطات كاع على بالها، الوالي على بالو، المدير الري على بالو، مدير l'ADIE على بالو، تاع التحلية اللي جاية في تنس على بالو، مدير تاع ال barrage على الدنيا كاع على بالها باللي الشلف ما عندهاش الماء، وقاعدين يرقعوا الترقاع. جيب بالتيام من نقول لهم السمانه الجاية، قول لهم راه جاي الماء، قول لهم غدوه نفتحوا لكم روبيني. عيب عليكم، عيب، شوفوا عيب عليكم، اخلاقيا عيب، انسانيا عيب وحرام، شرعيا حرام، قانونيا ممنوع، اخلاقيا، بيئيا، ديمقراطيا، خرطولوجيا، خرشوفوفيا. يا ابن عمي حشموا شوية، شوفوا حل. يا راك مسؤولين خالصين ومفرض لكم الدولة كلش، اجري الليل مع نهار وشوف حل. شوف هذا التحلية عليه.